فراغ كبير، بعد 14 سنة يرجع للتلفزة. سعيد جدا موجود بحذايا منجي العوني. منجي صحة شريبتك. عايشك صحة شريبتكم الكل. هذه المرة الثانية نجي لي فهم، قد ثم حاجات اللي أنا ما تعديتش فيهم بالكل لا. أي ثم تلفز اللي ما تعديتش فيهم بالكل. منك ولا منهم؟ سي سور منهم. شنو؟ ما أنت زادة ما تحبش الظهور برشا. لا منهم هو بطبيعته ثم برشا تخلويت صار. تفهم في قبل وبعد، راهو مش نحكي على 14 جانفي قبل 14 جانفي، ثم برشا لوديو فيزيوال دخل بعضه برشا، حكايه الاذاعات دخلت برشا بعضها، وبرشا عباد تحب تعمل الفن، وبرشا ناس تحب تتعدى، وبرشا لوبيات، وبرشا ناس تحرق بعضها. وبطبيعته وعبد كيفي انا اللي عنده تجربه وعنده واحد معناتها وما يشدش لسانه جروند جول ويتكلم وغيره يقلق كنت لو في نو. معناتها الكلام تاعي بارفوا بالك يعجب المستمعين، لكن ما يعجبش بعض الفنانين كي يبدا عبد متطفل على الدومين ولا غيره ويسمع كلام يوجعه ولا كلام اللي باش ينحيله الخبزه اللي قاعد يصور فيها، يولي يتقلق، يولي يطلع حاجات على السيد هذاك وتصير له تعطيلات، وبالتالي يولي مش موجود. اليوم ولا فما منهم برشا في الساحة، برشا لدرجة انهم مؤثرين. انا نتصور اللي بعد 14 جان في كل شيء تدهور. معناتها تونس تحب ولا تكره، معناتها وتنجم تشوف انت حتى الصغار ولا غيره اللي ما عندهمش ماضي وغيره يحكيوا لك حسره كلمه يا حسره ولات موجوده برشا. مش معناتها انه قبل العباد خير من توا، راهو التوانسه هما بيدهم، لكن لو سيستيم شونجي. معناتها الامور الثقافيه والاقتصاديه والسياسيه دخلت بعضها. تونس يلزمها وقاعه سياسيه. والله وقاعه، يلزم وحده تنديزه كبيره برشا. الامور دخلت بعضها ولا الامور تطورت ولا هذه العصر نتاعنا هكا ولا كيما في وقتكم منجي، وقت اللي يتلاعب منجي اول مره ما كانش ما تقبلش بالساهل، كان ثم نقله صارت مع منجي العوني. سي ترو فاسيل كلمه التطور ترى. يلزمنا نتفقوا التطور فين. التطور راهو شوف البلدان اللي تتطور تولي عندها الناس مش بطاله، تولي عندها كياسات نظاف، تولي عندها مواطنين ما يمسخوش بلادهم، تولي عندها سياسيين ما يسرقوش. هذا التطور. انا تطور تحكي لي انت. كان ياخذوا المقياس هذا تونس دوله متطوره ولا بعيده كل البعد؟ تونس دوله متخلفه تو. تحب نمشيو بالنظام نتاع التطور كيما العباد يشوفوا التطور في البلدان المتقدمه. انت تحكي على التطور من ناحيه، من الناحيه الفنيه، الاقتصاديه، السياسيه، الاجتماعيه، ترى خلينا نبدا التشكيليه. شنو هو بالضبط؟ اعطيني بالضبط. خلينا نبدا بالمقاييس اللي قلتهم انت. ترى عندنا كياسات نظاف وبنيه تحتيه مريقله؟ لا. عندنا سياسيين ما يسرقوش؟ لا. الكل يسرقوا. الكل. ايه حط الغنايه نتاعي تطف. ملا منجي العوني. اي ما حضرونا اللي كيف كان الاعمال تاع منجي، من بعد شوي نسمعهم، بعد نحكيو على السنين هذيا. على السنين هذيا طبعا. حتى في السنوات الاخرى موجودين عندنا سياسيين يسرقوا. كان موجود. 14 سنه غياب، مبروك العوده. ايه مبروك. مبروك. ماكش فرحان؟ ليه مش مانيش فرحان؟ معناتها ماكش فرحان. هو ماهوش غياب محمد، سامحني. هو مش غياب. شنو يتسمى؟ مش غياب. معناتها هو ما ثماش اعمال في التلفزه، ما ثماش حاجه مستويين. تحبني نخدم انا في ورده وكتاب في 27، معناتها ما نحبش نجبد اسامي. تخدم كان في التلفزه الوطنيه؟ سميت لا معناتها جبت لك زوز اسامي نتاع التلفزه الوطنيه. انا بطبيعتي ولد الاتتا، ولد الاذاعه والتلفزه التونسيه، مش ولد الوطنيه. فهمت؟ لكن انت اخترت زوز اعمال في اعمال معناتها خاطر ديما المرفق العام تنجم تنقذوا. الجماعه الخاصين هذوما اوترو بير دومونش، لازم نحكيو بامور اخرى. خاطر كي تنقذوا تولي غاير من الناس سوا ديزون نجحوا وعملوا الفلوس. ثم حاجتين في تونس بعد الثوره، ثم برشا عباد عملت الفلوس لكن هي ماهيش في المستوى. اذا كان باش نمشيو بالمقياس انه النجاح العباد اللي عملت الفلوس، حتى الكماطريه عملوا الفلوس، راهو اللي بيعوا في الغبره عملوا الفلوس، اللي بيعوا في الحاجات الخايبه للمواطنين عملوا الفلوس. وبالتالي ما تنجمش تكون عندك سياسات فاشله وفن ناجح. كل شيء تابع بعضه، راهو كل شيء تابع بعضه. انا نوافق في حاجه بركه، انه في الجيل الجديد ثم ناس قاريه في اللودو فيزوال، ثم مخرجين، ثم اذاعات ناجحه. تسمع فيا؟ مش خاطر انا موجود في اذاعه تو. لا نعرفك كلمتك تقولها. فوالا ثم اذاعات ناجحه. من الناحيه هذه ثم تطور. اما باقي التطور هذا يلزم يتبعوا التطور الاخرى تاع الانفراستركتور كامله اللي موجوده في البلاد. وهما الاذاعات هذوما لو كان والمخرجين يوليوا يخدموا
على حاجات اللي تطور البلاد، تولي تونس متطوره. اي لكن كي تقول لي وين تحب تشوفني، وين فما اعمال، كل عام فما اعمال، كل عام فما انتاجات، كل عام فما نجوم جديده. ما فقدني هيك منجي. لكن انا خويا محمد الاعمال انا برصت باعمال نعمل فيهم انا، راهو من قبل انا وكان ما كتبتش انا وما تلهيتش بالخدمه نتاعي انا راني زاد مش موجود. قبل زاد كانوا ثم برشا مخرجين وبرشا مسلسلات في البريود اللي نخدم فيها انا من الثمانينات العام 2007 تعمل وموا 200 مسلسل خدمت في زوز انا. الور كنا نجم نمثل الادوار الكل، راهو نجم نكون درامي تراجيدي نتكربس نندب نعمل كل شيء، تفهم فيا؟ معناتها انا ممثل مسرحي نعمل في التمثيل من اليوم اللي 9 سنين. نجم تتلون معي شخصيه، نتلون معي المخرجين ما يراوك الظاهر اللي ما انا يظهر لي تحسر منجي في حاجه. انا يظهر لي قلتها محمد، قلتها في التلفزه مع نوفل، مع نوفل في ديما لاباس بكل صدق قلتها، قلت له راهو معناتها تونس خلقت مخرجين باهين، فيهم اللي توفاوا وفيهم اللي مازالوا حيين، زايد باش نقعد نجبد الاسامي خاطر الاخرين باش يتنبزوا، ثم برشا مخرجين ما عندهمش رؤيه. الرؤيه كيفاش؟ ايش نقول لك؟ شو كيفاش يوزعوا الادوار؟ الاسمر جاي من الريف، ابيض وبطي برجوازي، تفهم فيا؟ قصير ومترفس بهي، طويل ولابس مرايات انتلكتويل، الامور هذيا سانو مارش با، ما عادش هك، ما عادش هي من قبل، ما عادش القوالب الحاضره ما عادش. راهو انت كي تتفرج في سبيلبرغ وجورج لوكاس وكوبولا وغيره يعطيك دور الواحد وجهه كالطفله، تقول الوليد هذايا معناتها تقول عليه بنيه، يطلع مجرم هو في الاخر. سو كيفاه وقت اللي يبدا الممثل يبدا متمكن بالخدمه نتاعو، ينجم الفساد نتاعو تعطيك حاجه اخرى، وهذا التمثيل القوي. وهذه القوه حتى تاع المخرج في اختيار لطف عليك، قوه في المخرج قوه في الممثل. في الممثل طبعا. هذا التمثيل نتاع البس كسوه وجبت شعرك وتلعب برشا ادوار وغيره وهما بيدهم وغيره. نحكيوش عليهم كيما في الكوره، راني انا قلت انا علاش عندي مشاكل انا راهو انا تبدا ما عنديش مشاكل مع العباد اللي عندهم مستوى. اللي يبدا عنده مستوى يعرف اللي انا نتكلم على امور تتطلب بالمستوى هذاك، مانيش حاسد العباد ولا نحرق فيهم ولا غيره. الفن يلزمه تحب ولا تكره، يلزمه مستوى، يلزمه تجربه ويلزمه ثقافه. مستواك اليوم اعلى من اللي موجود من السائد. هي مش بالصفه هذيا، معناتها هنا حسب التجربه وحسب معناتها المسرح وحسب العباد اللي تكونت على ايديهم. فما مشكل في العالم اليوم اسمه فلان سور كاليفيي، اكثر من المطلوب عنده. هل تتوفر فيك هذه؟ والله توا انا جراند جول ويقولوا لي اللي انت مغرور وبريتونسيو وغيره وكل شيء. ظهر لي ولات ثابت عليك، مش كلام يتقال. البريتونسيون ثابته. البريتونسيون شوف وقت اللي عبد يبدا الخدمه نتاعو متركز عليه هو، تفهم فيا؟ وما عندوش عائله كبيره باش كي يروح للدار يقولوا له محليه خدمته وغيره، ويلزمه هو يشجع روحه. راهو تولي انفصام في الشخصيه، معناتها دي دوبلومون، تولي شخصيه المنجي اللي يخدم وشخصيه المنجي اللي يشجع في روحه. اللي يشجع منجي اللي يشجع منجي، وكي تحطوا زوز مع بعضهم ويوليوا جراند جول ويولي كلامهم كاسح. يولي كاسح، يوجع كلامه. علاش يولي كلامهم كاسح؟ خاطر كلام راكز. كي بتجي انا عطيت اكزامبل بالجوارات، تبدا عندك 11 ملاعب، يراو 11 ملاعب تلقى فيهم دوز ارتيست، خاطر كان جاو ال 11 ملاعب ارتيست الكل ما رانا هزينا كوب دي موند. نحن كان جا عندنا عقربي طارق ذياب 11 من عقربي طارق ذياب و11 كيما تميم، رانا هزينا مش كوب دي موند، كوب دافريك وكوب الكل، حتى كوب تاع الحجامه نزوه الكل، معناتها كوب دو كوافير وكل الدنيا الكل. اما تحب ولا تكره الاخرين ملاعبيه، ما ملاعبيه كاهو اي مؤدين. لطف عليك. وعندنا 3 ارتيستوات، عندنا واحد كياخذ الكره يجري ويعاود يقف يعاود يجري، عندنا الاخر كيهز راسه ويعرف كيفاش يحط الكره وغيره. قلت له سي دي فينومين، حتى في الفن موجود شيء هذايا. حتى في الفن موجود. نلقاك بعد 14 سنه ترجع في الملك ساتور في السيري كان يا ما كانش عبد الحميد بوشناق، حاتم بالحاج السيناريو، شخصيتك الملك ساتور، والراوي ايضا شفناك في الحلقات الاولانيين يدخل في غيبوبه الشخصيه. ما المغري في العمل اللي خلى منجي يرجع؟ اولا حاجه المغريه هي انه العباد، معناتها عبد الحميد بوشناق مخرج معناتها تكنيكمون متطور، حاتم بالحاج مؤلف يظهر لي مش في حاجه بنزيد نشكره، وانا عمل شوف لي حل ولات كولت، صحافي ناجح، مذيع زاد ناجح، منشط ناجح، راجل مثقف يعرف يتكلم وكل شيء. مجموعه من الممثلين معناتها في من طراز عالي، امي فاطمه بن سعيدان، ولدي عزيز الجبالي، مرتي هاله عياد، معناتها 3 ممثلين في نطاق كبير. اون بلوس الدور نتاع الملك باهي، معناتها كانه يحكي علي انا بالضبط،
معناتها انا ملك وطاح في غيبوبه، كيما خدمتي انا كنت ملك نتاع الكوميديا طيحوني في غيبوبه. طيحوك في غيبوبه. فوالا حبيت نظهر دي دوبلومون دو بيرسوناليتي اللي عندي اللي قلت لك عليه قبيله، تاع منجي اللي يخدم ومنجي اللي يشجع منجي. منجي اللي يشجع منجي. هذايا منجي شاف اللي الدور هذاك يتماشى مع المخرج باهي والمؤلف باهي والممثلين باهيين في تشكيله ممتازه. في تشكيله ممتازه يولي منجي اللي يقولوا عليه بريتونسيو يقبل انه يلعب دور مش كبير في مسلسل. منجي كان ما جاتش شخصيه الملك تقبل دور اخر في نفس العمل مع نفس التشكيله. اي نقبل. تقبل اي دور اخر. نقبل اي دور اخر. اي ناقشت حاجات اخرين في الكونترا نتاعك في حاجه ولا ديريكت قبلت العمل؟ لا ناقشت هما قابلين الامور. عبد الحميد بوشناق هو اللي اتصل بيا، هو اللي حبني نكون موجود. هو وقت اللي عبد كيما هكاكا بالنجاح اللي عمله وغيره ويتصل بيك ويقول لك انا راه نفتخر انك تخدم معايا وغيره، ما عادش فيها كلام. وكان يقول لي تشد لونس وتقف الباب نقف. راي الدنيا معاملات. اي كيفاش ياخذك؟ راي الدنيا معاملات وتربيه، تفهم فيا؟ معناتها انا عمري ما كنت قبل نخدم كان بالبطولات، مش صحيح. انا خدمت زوز مسلسلات بركه راهو ومانيش بطل، لكن نظهر بطل لاني انا ممثل مهم. هنا دخلت البريتونسيون. اي الحضور ما يسالش. خليني باش نحكي مع منجيات الكل. لا تعرف البريتونسيون وقت اللي انا كان عمري 20 سنه، مش وليت صغير انا تو، ما عادش بريتونسيون، هي تجربه ونجاح. طبعا. اول نهار للتصوير ورجعت للبلاتو منجي، شنو الاحساس؟ صدقني انا حطيت في بالي انه يظهر لي ما عادش باش نرجع كومبليتمون. باش نقول لك علاش خممت في يوم من الايام سيو فيه باب؟ ليه انا خممت؟ خاطر تسكرت البيبان حاشاك. تسكرت اولا انا ما نسكتش. شوف ثم مده عملت توسكي الفو باش ما نبعدش يعني. بعد الثوره كتبت سيري هزيتها للتلفزه، مدير العام قال لي سي ترو ديريكت. اي ما تقبلتش سيد مش ما تقبلتش بالكلام قال لي سي ترو ديريكت. بعدها زيت مدير التلفزه قال لي باش نتلاقوا بالصغار وغيره. هذه كتيبه راهو، وانا كي نكتب نقعد 16 عام نكتب راهو. باش تكتب سيري تضحك بها العباد مش تفدليك راهو. مش كيما تفرغ كلي لازم تفرغ كلي وزمك تلوج وتلقى ليفان. وانا انسان اللي خدم قبل وشاركت في اعمال ناجحه كيما خاطيني وصحن تونسي وما بيناتنا وزعمه وبلا عنوان 400 سكتش في لو سمحتم وعلى الهواء و5 على 5 والدنيا تغني كاساتات معناتها خذات سوكسي بنديري نجاحات كبيره برشا. مسرحيات معناتها الدنيا ضربتها. منجي العوني قبل يتعدى الشرايق في يدخل المطعم ولا حاجه الناس كل دور. معناتها انا بالقدر اللي وصلت به عند العباد لازمك تخدم حاجه اللي تكون في المستوى. انا بعد الثوره كتبت حاجه اللي في المستوى اللي انا جو سوي سور اللي هي في المستوى. هو بطبيعتها ضامره بيان سور ضامره اضمر من الاعمال اللي تعديت الكل. اضمر الكل لو نقارنهم بالاعمال اللي شوف باش نقول لك المقارنات ما تجيش. باش نبداو متفقين بالضبط خويا محمد. يلزمك ما تقارنش ان سيري دو سكتش مع سيري فيها 200 ممثل ولا 300. وقت اللي منجي العوني عملوا خاتيني راهو زوز من الناس، زوز من الناس يضحكوا في الشعب التونسي، زوز من الناس يتلونوا يلبسوا في حوايج من الفريب وحاطين شلاغم من عند الحجامه تقص لهم في شعرهم هما وتعمل لهم في الشلاغم. لا عندنا مويا لا عندنا حتى شيء. هما اللي قريصا سوكسي. ما كانتش امكانيات جمل. الامكانيات كانت امكانيات ضئيله برشا في التلفزه. كي رجعت اليوم النهار الاولاني قلنا في التصوير منجي، احساسك شنو ولا شوف الاحساس كاينه عمره ما صار. راهو الفنان راهو ما ينجمش يبعد. راني انا كي بعدت ومانيش قاعد نظهر في التلفزه مش معناتها مش قاعد نعمل في الفن. راهو لازمك تفهم انت في الايامات هذيك انا عملت وان مان شو وكتبت سيري معناتها الوان مان شو. اي مولدي البنات. شوف لازمك تفهم حاجه. راهو ثم عباد كاريرهم كامله معموله بدور قدوه مره في مسلسل راهو يعاودوا فيه معناتها من غير لا نجبدوا الاسامي ولا نعمل. ما تعطي الاسم من غير خاطر عيب الناس تخدم على رواحها. تسمع فيا وينجموا يعيطوا له قدير وكل شيء واحد ربي معاه. تسمع فيا ياخذ جواز ويولي تدافع. اي ماشي لو ميم رول يخدم على روحه وربي معاه. انا مانيش ضد هذايا. اما المقارنات راهي ما تجيش. كيما قلت لك قبيله في الملاعبيه ثم ملاعبيه وثم دي فينومين. فاهمي؟ نحن كتبنا المسرح، كتبنا الكاسات، كتبنا الحفلات وكتبنا السلسلات. المقارنات زايده اون بلوس دو سا. وقت اللي انت تعمل ان ديو كي مارش مع التوانسه في تونس وخارج تونس وبعد يجيو عباد يعملوا سيري مثلا ضحك فيها 400 ممثل ولا يعمل سيت كوم فيه 500 ممثل. مقارنات زايده. ما تنجمش تقارنوا به. ما تنجمش تقارن. توا ان سيري دو سكتش مثلا بشوف لي حل.
شوف لي حل فيها منى نور الدين، كامل التواتي، سفيان الشاعري الله يرحمه، سامباتيك، وفيها 500 ممثل اخرين. باش تقارنهم انت بونجي العوني ونور الدين بن عياد يتبدلوا في الشخصيات. عيب عيب. به تو نرجع لها السيري نتاعك هذه باش نقارنها برمضان 21، مش باش نرجع بك لبيت. خاطر نعرفك كي تكتب ذمار وتقول على حاجه ذامره، نعرفك تحط الكل نحن نقولوا تراهن باللي عندك. به شخصيه الملك الى متى باش يقعد في غيبوبه وباش يقوم باش تطور الشخصيه؟ هو كان نقول وكان يهلكوا الخدمه نتاع الراجل عبد الحميد بوشنيق مسكين، عرق هو واخوه وحاتم بالحاج والليكيب اللي معاه والكتيبه والدنيا الكل نهلكوها. اما انا نعرف من الاول اللي الملك مش موجود في الحلقات الكل، وانا قابل الشيء هذاك. اون بليس دو سا مش فايده في الوجود، فايده في الاهميه. كي يبدا الممثل مهم والعمل مهم. اولا العمل الفانتازيا. انا نحب نحيي عبد الحميد بوشنيق على التنوع نتاعو. راهو باهي برشا انه توا في التلفزه التونسيه تشوف دراما مختلفه. ما يلزمش نشبهوا لبعضنا، ما يلزمناش نكونوا ستيل كسرونات الكل. راهو تفهم فيا؟ الفانتازيا هذه اللي نحكيو عليها في 3 حلقات اليوم تفهمت؟ نتصور بزال تتفهم اكثر. راهو خاطر فيها برشا شخصيات وفيها برشا تطور في القصه وفي الحكايه وغيره. ثم عباد اللي يفهموا الستيل هذاك فهموها. نتصور اللي عنده فكره على جيم اوف ترون، على كاملوت، على ايفانوي، على فايكينغ وغيره، ما تتطلب معناها ثقافه. رغم انه ما عنديش علاقه راهو بفايكينغ وغيره، بالك في اللبسه وغيره. خاطر فايكينغ تحكي على وقتها. هذه فيها ديستونسياسيون. معناتها الكلام عليا والكلام على قبل والمعنى على توا. سي با لا ميم شوز. ثم فانتازيا كامله، فهمت؟ الشخصيات. نسبة رضاك على 3 أيام الأولانيين؟ باهية. باهية. قديش تعطيها على 10؟ 8؟ على 10؟ على 10 توا 7.5 على 10. 7.5 على 10. قريب من الحسن ولا حسن جدا نجم نقولوا عليه؟ تفرجت في حاجات اخرين ولا كان يا ما كانش فقط؟ لا شوف، يكذب عليك اللي باش يقول لك اللي تفرجت في كل شيء. خاطر ما ينجمش يتفرج في كل شيء. ما كانش لا عاد ياكل، لا عاد يقعد مع عائلته، لا عاد يحكي مع الاصحاب، وخاصة عندنا كوفر فو 10 نتاع الليل. ثم حاجات شفتهم في اليوتيوب. شو مثلا الحاجة اللي حطيتها وما كملتهاش قلتي زي منها؟ لا، اي حاجه حطيتها كملتها بصدق. باش نقول لك الحاجات شنو اللي عجبني وشنو ما عجبنيش. نبداو. نحن نقسموا العمل على 3 ساعات. هات. ثم الامور التقنيه، وثم المحتوى، وثم التمثيل. اوكي. نحن توا باش نحكيو على الامور التقنيه اللي هي بلوز امبورطونت، اللي انا شخصيا تهمني. الحاجه اللي تفرح انه في الاعمال الدراميه ولا حتى الكوميديه ثم مخرجين متطورين بالكدا. باهي نحكيو مثلا على نقول لك انا الحرقه. لسعد الوسلاتي. الحرقه اسمها عائله الغول. اولاد الغول. والفوندو. اخراج والحرقه. الفوندو واولاد الغول. وكان يا ما كانش. نحكيو على المخرجين. معناتها عمل تقني رائع. حتى في الاعمال الكوميديه المخرج نتاع بوليس باهي برشا زاد. الجاسوس. اي المخرج بتاع الجاسوس. ربيع التكل. المخرج نحكي لك لي بلون لا تكنيك وكل شيء واحد. المحتوى والتمثيل اوتر بير دو مونش. هذيك ما تنجمش زاد تحكم عليها توا، لازمك تستنى. مازال بكري باش نحكموا على عمل بعد 3 أيام. انا يظهر لي في الكوميديا مازال بكري. بالك تجي حاجات اضمر، بالك نمنعوا، بالك تنقص الغشه. تسمع فيا؟ هوني بديت بديت تقرب للنقد الصحيح يمكن في العمل. في المحتوى. هو انا مانيش جاي باش ننقد العباد ونقول هذاك خايب. اما مخول انك بالك تنقد. بالك تنقص الغشه. عمل فيه برشا ممثلين. عمل المحتوى نتاعو معناتها ماهوش محتوى قريب للتوانسه، ما عنده حتى علاقه بالتوانسه. بصدق انا حاجه اللي مقلقتني انه اغلب الاعمال فيها الفروده، فيها الغبره، فيها البنديه وفيها غيره. معناتها فهمتش نحن حاجتين، يا انا ما عادش نعرف تونس بالكدا، يا تونس ولات كولومبيا، واحده من الاثنين. مش فما فيكسيون زياده شويه تصور شويه؟ والله شوف، مش كله محاكاة للواقع. لا انا يظهر لي بصراحه انا شنو اللي قلت لك قبيله، قلت لك بلادنا في موقع نتاع يلزم محاكاة للواقع. بلاد عالم ثالث مازلنا ويظهر لي فتناها العالم الثالث. تفهم فيا؟ توا كيما تجي المعلم باهي ويحب التلامذه نتاعو،
كي تقول له شبيك هكا حريص عليهم وغيره، يقول لك راهو يلزمني نقريهم، يلزمني نوصلهم لمستوى معين، لانه البلاد في حاجه النشأ مثقف وغيره كل شيء. كنت لو فيو نو لوديو فيزويل والاعلام انتوما يلزمكم تعاونوا باش البلاد تتطور. البلاد مش متطوره توا، البلاد مش متطوره. البلاد توا يمكن في اسوء وضعياتها، في اسوء وضعيه. الوضعيه نتاع الاوديو فيزويل العباد ما تفرقش، لازمك تفرق بين التلفزه واليوتيوب والانستغرام. ثم فرق. اليوم ولاو ثلاثه يصبوا في بعض، هما ما يلزمهمش يصبوا في بعضهم. باش نفسر لك علاش. توا تونس فيها 11 مليون. 11 مليون عمرهم الكل موش 15 25 راهو 11 مليون، فيهم اللي عمره 40، فيهم اللي عمره 60. صحيح. اذا كانوا يحبوا هذوكم يموتوا ما عادش يتفرجوا ونقتلوهم، ونوليو نخدموا على التوندونس نتاع العباد اللي تعمل فولوورز في الانترنت والانستغرام وغيره. تخلويض راهو ولا تخلويض، ولا تتعاون العباد اللي متطفلين على الدومين. العبد اللي متطفل على الدومين يقول لك انا في التوندونس انا الاولاني، يقول لك انا عندي برشا فولوورز. يا خويا ما اليوم ولات مقياس هي زاد. يا خويا المقياس هو الجمهور. باش نقول لك المقياس كيفاش. المقياس راهو العمل اللي يعجب العباد. ما تنجمش تجبد فرد وتدور على التوانسه تقول لهم لا ما يلزمش يعجبكم. اي صحيح معك. اما بصراحه برجوليه من غير لا نسكروا، من غير لا نجبدوا اسامي، من غير لا نعملوا حتى شيء. راهو عيب، راهو عباد العمل نتاعهم فاشل يحبوه ناجح بالسيف. راهو برجوليه ولينا اكثر من الاحزاب. تو نحن نعرفوا اللي كل حزب عنده تلفزه، وثم احزاب عندهم 4 تلافز، وكل حزب عنده المشاشوات نتاعو، وعنده مشاشوات نتاعو من المذيعين ومن الصحفيين ومن الفنانين. معناتها ما تخليوناش نكشفوا اللعبه كلها مع بعضها. راهو كله مربوطه ببعضه، راهو الدنيا راهي مربوطه ببعضها. يوم بلوس ثم برشا فلوس داخله، لكن الفلوس اللي تجي منين والوين؟ لكن الفلوس جايه منين وخارجه وين؟ تسمع فيها بتغني وين يا زمان؟ وين الحكايه بالضبط؟ معناتها الحكايه حكايه كبيره برشا، مش حكايه هذاك يعرف يضحك وذاك ما يعرفش يضحك. ما وصلناش للامور هذه. فما عمل ضحكك السنه؟ لا حتى عمل كي نلقاك مثلا على لامين نهدي اللي قلت عليه هو من الامبراطور تاع الضحك، مش موجود السنه. نلقى فيها لامين امبراطور تاع الضحك في المسرح. قلت لامين احسن ممثل في الوان ما نشوف المسرح. في المسرح لا وشنو عاجبك شيء؟ ثم واد يجي يقول لامين نهدي ما يعرفش يمثل. لا في التلفزه ما نجحش لامين، ما نجحش. ما زايد باش نرجعوا لامين توا عمره قداش وراجل معناتها عدى كارير كبيره برشا وغيره. زايد شنو قاعد نرجعوا للماضي ونولي ماضي ومستقبل كله مع بعض. ما ندخلوش غادي. لامين ممثل كبير في المسرح، عمل مسرحيات دخلت للتاريخ وغيره. في التلفزه متوسط جدا. واضح. نقعد في الاعمال الكوميديه نوعا ما. جعفر كريم بسام موجودين في عمل لابن خلدون ريتو. شفته ضحكك؟ لا زاد ما ضحكنيش. ما ضحككش؟ الجاسوس لا. لطفي العبدلي لا ما ضحككش. شوف تعرف انا حاجه توا، انا ماذا بيا قبيله قلت لك ماذا بينا نحكيو في العام. نحكيو في العام قعدنا. خاطر هما هذوما شوف هذوما توا تعرف شنو بالضبط؟ هذوما باش يوليو العنوان كاريمون كيكا. كاريمون غدوه باش تلقى في الهاشتاج ودرا شنو منجي لوني قال فلان ما يضحكش، فلان درا شنو. وهذوما الحزازات باش تولي 24 سنه اخرين ما عادش تراوني. لا ان شاء الله لا، ان شاء الله لا. وين ان شاء الله لا؟ ان شاء الله لا. منجي انا نعرف تعطي رايك بصراحه. باش نفسر شو باش نفسر لك حاجه. هو بطبيعته هذوما تلافز خاصه. والتلفزه الخاصه اعطيتك الاكزامبل قبيله وقلتها حتى في اذاعه اخرى. قلت راهو اللي يبيع الكسكروتات بما انه يسنس الشعب نتاعو بكسكروت شاباتي وكسكروت ملاوي معمول بالهريسه ومحطوط فيه طابع جبن كله اندستريال وغيره، يقرطسوا ويبيعوا له ب2000 وياكلوا ويشبع. هو استانس بيه. وكان انت تحب تسنسوا بماكله اخرى انظف واغلى، يلفو دو طون، يلزم برشا وقت. لازم وقت باش نتاقلموا. يلزم برشا وقت باش يتاقلموا. منجي لوني سعيد انك رجعت اليوم بعد 14 سنه. المسرح قريب نشوفوا منجي يرجع ان شاء الله بقدره ربي. ان شاء الله المسرح مش حاجه سهله، مش سهل. يلزموا وقت، يلزموا برايف، يلزموا نص، يلزموا ايكيب. معناتها انا هاو ان شاء الله ما نتصورش توا في الوقت هذايا شكون يسمعوا فينا توا. برشا ناس ثم كراهه في الشارع. برشا ناس. هذا الوقت مهم في الاستماع في رمضان. اذا كان ثم معناتها شركه خاصه ترى اللي تنجم تخدم معايا، انا عندي نص حاضر ونلوج على شركه باش تخدم. ما نجمش انا منجي العوني مانيش طرزان، ما نجمش نكتب ونمثل ونعمل اخراج ونعمل كل شيء. قبل كنت نخدم انا وصديقي وغيره. صديقي مش موجود تفهم فيا، وانا وحدي. ما نجمش نكون انا بيدي شركه وانا مؤلف. معناتها العباد الاخرين الكل
ياخذوا ادوار يمثلوا ويبداو قاعدين حتى في الحانه ويعطيهم ادوار، انا يلزمني نكتب ونعمل وبعد يحاسبوني وبعد يقولوا لي شنو رايك في هذاك ونعطي رايي بصراحه، تولي لي عداوات مع ذاك ومع ذاك ومع ذاك. اسمع الراي اللي قلته ومازلت متمسك فيه راهو راي العباد واضح. اما اللي قلته لك قبيله قلت لك ثم ناس شاده صحيح انه العمل نتاعهم يلزموا ينجح ويلزمهم يكونوا الاولانيين. راهو كي ندخلوا في اللعبه ذي ندخلوا في اللعبه السياسيه بالضبط. راهو واضح. حتى النهضه وقلب تونس جاوا الاولانيين. راهو تسمع فيا مش معناتها الاستفتاء صحيح، اذا كان الاستفتاء غلط في السياسه غلط في الفن. واضح. واذا كان تحبوه صحيح في الفن ما صحيح في السياسه. واضح. ثبتوا لي اموركم. منجي العوني شكرا ليك، سعيد جدا ان نكون كهو فينا. عملنا النصف الاول من ساعتنا الثانيه. صار مازلت بديت تسخن. مازال بديت تروح. اسمع عندك دعوه في النص الثاني من رمضان ان شاء الله نحكيو فيها حاجه بركه خويا محمد حاب نقولها. ان شاء الله رمضان مبروك على التوانسه ويردوا بالهم. حكايه الكورونا ولات امورنا تعب برشا. الفنانين اللي يسمعوا راي راني انا نتكلم بصراحه وغيره، واللي عنده ثقه في روحه ويعرف روحه اعمال نتاعو طيبه، وانا قلت العمل مش باهي ولا غيره يواصل يخدم على روحه. واذا كان عجب العباد راني انا مانيش باش ندخل للديار ونقول له ما يلزمش يعجبكم. اذا كان عجب العباد كذبوني يا خويا كذبوني، كان انتم تضحكوا بالحق كذبوني. منجي العوني شكرا لك. النصف الثاني من رمضان باش تكون ان شاء الله موجود بحثنا مره اخرى، نعملوا تقييم للاعمال وللاعمال اللي قاعده تعرض تو الكوميديه والتراجيديه وغيره. شكرا لك منجي العوني. باش نسمعوا هما منجي العوني. هذا الجديد والعوده ان شاء الله باش تكون مع منجي. نستناو منك برشا وتوحشناك منجي. فاصل وراجعين.